بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا شهيد. دي أفضل شيء كان في مباراة الأهلي وسيمبا التنزاني، هو جمهور نادي الأهلي. لكن هي مباراة الفرص الضائعة، مباراة الفرص الضائعة، والأهلي كان قاب قوسين أو أدنى من الخروج. إيه اللي استفاد الأهلي؟ إيه اللي حصل مع كولر؟ مفيش، يعني أهداف ضائعة بالجملة، من حسين الشحات، من بيرسي تاو، من كهربا. إيه الفكر؟ فكر كولر فين؟ كولر استنى في التغييرات وتأخر في التغييرات ليه؟ ما سيمبا التنزاني يتقدم على الأهلي بهدف في استاد القاهرة. هي دي المفاجأة، إن سيمبا التنزاني يتقدم على الأهلي في استاد القاهرة 1-0. هي دي المفاجأة في أرض المباراة. مستحيل من أن نتوقع الأهلي بعد إهدار الفرص الضائعة في تنزانيا والخروج بالمباراة 2-2. ولو الأهلي ما أهدرش الفرص الضائعة في تنزانيا كان انتهى المباراة 8-2. نأتي إلى استاد القاهرة والمفروض إن الأهلي يفوز في هذا المباراة، تنتهي المباراة 1-0، بل 1-1 بعد التقدم لتنزانيا 1-0، ويتعادل كهربا من أسيست لعلي معلول. يبقى أفضل شيء في هذا المباراة هو جمهور نادي الأهلي. أفضل شيء في هذا المباراة هو جمهور نادي الأهلي. بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا شهيد. دي كانت أفضل شيء في المباراة كوجهة نظري الشخصية. لكن كل المباراة هي عبارة عن فرص ضائعة، كل المباراة هي فرص ضائعة. بيرسي تاو، محمد مجدي قفشة، علي معلول، كهربا، هي فرص ضائعة. طوال المباراة لا يوجد شيء غير الفرص الضائعة. مباراة استاد القاهرة، المباراة بين الأهلي وتنزانيا للصعود للدور قبل النهائي في انتظار مواجهة الفائز من مباراة صن داونز. وصن داونز مطرود من اللاعب حاليا وبيلعب رغم تقدمه في المباراة الأولى 2-0. لكن في النهاية الأهلي يطلع متعادل، صعد إلى الدور قبل النهائي. لكن صعود ليس له طعم، صعود ليس له معنى، صعود مليش طعم مليش معنى. ده ما اسميش صعود، ده مش الأهلي اللي كان اللعب في هذا البطولة سواء في تنزانيا أو في مصر. مش الأهلي ومش لعيبة الأهلي ومش المدرب كولر الواحد اللي بيقعد مطمئن أمام المباراة وعارف إن الأهلي يطلع فايز والأهلي صاعد والأهلي يخلص كل حاجة. في هذا المباراة كانت مباراة بلا معنى، مباراة ليس لها خطط، مفيش خطة خالص في أرض الملعب. كل اللي بيمتلك كورة عاوز يجيب الجول. عشان كده انتهت المباراة بالتعادل 1-1، وهو تعادل بطعم الهزيمة رغم الصعود للدور قبل النهائي، لكن هو تعادل بطعم الهزيمة. يبقى أفضل شيء في المباراة هو إيه؟ هو جمهور نادي الأهلي. جمهور نادي الأهلي بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا شهيد. دي كانت أفضل مباراة في أفضل شيء في المباراة وهو جمهور نادي الأهلي. لكن للأسف تعادل 1-1 تنتهي به المباراة، وهو تعادل بطعم الهزيمة، تعادل بطعم الهزيمة رغم صعود نادي الأهلي إلى الدور قبل النهائي في المباراة. شكرا، لايك ومتابعة وشير للفيديو، الكل يعمل مشاركة، الكل يعمل شير. أنا عاوز الفيديو يوصل لأكبر عدد، عاوز الفيديو يوصل لأكبر عدد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.